السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة بتتابعنا برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم الأخبار فور حدوثها. واليوم نقدم لكم أخبار مصر مباشر اليوم الخميس 11/6/2020 برجاء مشاركة الفيديو لكي تعم الفائدة. ونبدأ بأهم العناوين. 4 توجيهات من الرئيس السيسي لمواجهة الأزمة تعرف عليها. ونتابع رئيس الأركان القوات المسلحة المصرية في أعلى درجات الاستعداد القتالي لمواجهة كافة التحديات. ونتابع مفاوضات سد النهضة الرأي السودانية اثيوبيا وعدت بتقديم مقترح كامل بشأن الأزمة. ونتابع يناقش عودة الحياة لطبيعتها مدبولي يجتمع بالحكومة عبر الفيديو. ونتابع طقس 72 ساعة الأرصاد ذروة ارتفاع الحرارة يوم الجمعة وتصل 42 بهذه المناطق. ونتابع مجموع 250 درجة فتح باب التقديم بمدرسة العربي للتكنولوجيا بداية يوليو. ونبدأ به 4 توجيهات من الرئيس السيسي لمواجهة الأزمة تعرف عليها. اجتمع الرئيس السيسي اليوم مع الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء ووزراء الدفاع والإنتاج الحربي والتربية والتعليم والتعليم العالي والبحث العلمي والمالية والداخلية والصحة والسكان، وكل من رئيس هيئة الرقابة الإدارية ورئيس مجلس إدارة الهيئة المصرية للشراء الموحد والإمداد والتموين الطبي والإدارة التكنولوجية الطبية. وقال السفير بسام راضي المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية أن الاجتماع تناول متابعة الموقف على مستوى الدولة فيما يتعلق بالإجراءات المتخذة من قبل الحكومة لمكافحة انتشار الفيروس المستجد، فضلا عن الوقوف على استعدادات القطاع الطبي خلال الفترة الحالية والمستقبلية، بالإضافة إلى موقف الإجراءات الاحترازية فيما يخص امتحانات الثانوية العامة. وقد وجه الرئيس باتخاذ جميع الإجراءات اللازمة بالتنسيق مع وزارة التربية والتعليم ومختلف الجهات الحكومية المعنية لتوفير أقصى درجات التأمين للطلاب والقائمين على المنظومة خلال إجراء الامتحان النهائية للثانوية العامة الدراسي الحالي. كما وجه الرئيس بالعمل على إيجاد آلية مناسبة للتعاون المشترك ما بين وزارة الصحة ومستشفيات القطاع الخاص بهدف تسخير كافة المنشآت الطبية المتاحة بالدولة للتسهيل على المواطنين فيما يتعلق بتوفير مختلف خدمات الكشف والعلاج والرعاية من الإصابة بالفيروس بتكلفة ملائمة. ووجه الرئيس أيضا بتكليف حملات التوعية على مستوى المواطنين بشأن التعامل مع انتشار الفيروس، خاصة مع ما يتعلق بالإجراءات الاحترازية المطلوبة اتباعها في هذا الصدد إلى جانب الخطة العامة للتعايش على مستوى الدولة. كما وجه الرئيس بضمان تطبيق أعلى معايير مكافحة العدوى وتوفير كافة الاحتياجات والمستلزمات الطبية اللازمة للحفاظ على سلامة كافة العاملين في القطاع الصحي ومعاونتهم على أداء مهمتهم على أكمل وجه، مجددا الإعراب عن التقدير للجهود الكبيرة التي تبذلها الأطقم الطبية خلال هذه الفترة. وقد استعرض الدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم الإجراءات الاحترازية الدقيقة والمتكاملة المتخذة من قبل الوزارة بالتنسيق مع وزارة الصحة والدفاع والداخلية لعقد امتحانات الثانوية العامة للعام الدراسي الجاري 2020، والتي ستجرى في إطار خطة شاملة لكل تفاصيل خطوات الامتحانات على مدار دور أول وثاني وثالث، وذلك من خلال حوالي 55,000 لجنة على مستوى الجمهورية، بما فيها الإجراءات المتعلقة بتوفير المستلزمات الوقائية للطلاب والمراقبين وتنظيم عملية دخول وخروج الطلاب من اللجان وتطبيق التباعد الاجتماعي داخلها والتعقيم اليومي للجان قبل وبعد الامتحانات. كما اطلع الرئيس عن وزيرة الصحة على إجراءات الحكومة لمواجهة المستجدات المتعلقة بانتشار الفيروس، خاصة من حيث تطوير متوسط الأعداد اليومية من حالات الإصابة والتعافي، فضلا عن التحديات التي تواجه الحكومة والدعم المطلوب في هذا الإطار. وقد استعرضت الدكتورة هالة زايد الموقف الراهن من نسب الإصابة بالفيروس على مستوى الجمهورية، والتي تتركز بالأساس في محيط القاهرة الكبرى، مشيرة إلى أن تزايد أعداد الإصابة ما زال في الإطار المطمئن مقارنة بالدول الأخرى ذات التعدد السكاني المماثل لمصر، حيث تلاحظ تناقص عدد الحالات الحرجة وثبات معدل الوفيات وزيادة سرعة التعافي لدى المصابين. ومؤكدة استمرار قدرة القطاع الطبي على التعامل مع الوضع الوبائي الحالي، سواء من حيث القدرة الاستيعابية للمستشفيات أو توفير البروتوكولات للعلاج الطبي المحدثة
وحيث عرضت في هذا الإطار أبرز الإجراءات المتخذة حتى الآن على مستوى المحافظات من تطوير لمستشفيات الحميات الصدر وتوزيع العلاج من خلال القوافل الطبية والوحدات الصحية، وإنشاء غرفة عمليات فرعية بكل محافظة وربطها بغرفة العمليات الرئيسية بالقاهرة. ونتابع معكم أيضا متابعينا الأعزاء من خلال أخبار مصر مباشر اليوم الخميس 11/6/2020. رئيس الأركان للقوات المسلحة المصرية في أعلى درجات الاستعداد القتالي لمواجهة كافة التحديات. التقى الفريق محمد فريد رئيس أركان حرب القوات المسلحة بعدد من القادة والضباط الصف وجنود المنطقة الغربية العسكرية. ونقل الفريق محمد فريد رئيس أركان حرب القوات المسلحة تحيات وتقدير الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة، والفريق أول محمد زكي القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي لرجال المنطقة الغربية العسكرية. أشاد رئيس أركان حرب القوات المسلحة بحماية البوابة الغربية وما يبذلونه من جهد في تنفيذ مهام الموكلة إليهم وتصدي للعناصر الإجرامية وعصابات التهريب والمتسللين وتأمين وحماية الوطن وسلامة أراضيه، مؤكدا أن القوات المسلحة المصرية في أغلب أعلى درجات الجاهزية والاستعداد القتالي لمواجهة كافة المخاطر والتحديات وصون مقدساتها وتأمين حدودها على كافة الاتجاهات الاستراتيجية، وذلك بالتزامن مع تقديم كل سبل الدعم لمعاونة أجهزة الدولة لمجابهة مخاطرة الفيروس المنتشر. ودار الفريق محمد فريد حوار مع القادة والضباط وضباط الصف والصناع العسكريين وجنود المنطقة الغربية العسكرية، استمع فيها من آرائهم واستفساراتهم نحو مختلف التحديات التي تواجه الدولة المصرية في الوقت الحالي، وأشاد بما لمسه من الفهم الواعي والإدراك الصحيح لكل ما يدور من أحداث ومتغيرات وتأثيرها على أمن مصر القومي، مشيرا إلى أن القوات المسلحة تزداد يوما بعد يوم قوة في ظل ما تمتلكه من أحداث الأسلحة والمعدات البرية والبحرية والجوية، بالإضافة إلى ما وصلت إليه التشكيلات والوحدات من روح قتالية ومعنوية عالية وقدرة عالية على تنفيذ كافة المهام التي توكل إليه. وحضر اللقاء عدد من قادة القوات المسلحة. ونتابع معكم أيضا متابعينا الأعزاء من خلال أخبار مصر مباشر اليوم الخميس 11/6/2020. مفاوضات سد النهضة، الراية السودانية اثيوبيا وعدت بتقديم مقترح كامل بشأن الأزمة. قالت وزارة الري السودانية أن الدول الثلاث مصر والسودان وإثيوبيا اتفقت على استئناف المحادثات بشأن سد النهضة اليوم الخميس. وأضافت الوزارة أنه خلال الجلسة الثلاثية الثانية التي عقدت أمس الأربعاء شهدت تمسك مصر بوثيقة واشنطن كأساس للتفاوض بشأن سد النهضة الأثيوبي. وأكدت الرأي السودانية أن أثيوبيا وعدت بتقديم مقترح كامل بشأن سد النهضة. وانطلقت أمس الجلسة الثالثة والثانية بين مصر والسودان وأثيوبيا عبر الفيديو بحضور المراقبين الدوليين الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد الأوروبي وجنوب أفريقيا الرئيس الحالي للاتحاد الأفريقي. وقالت وزارة الري المصرية أنه من الصعب وصف الاجتماع بأنه كان إيجابيا أو وصل إلى أي نتيجة تذكر، حيث ركز على مسائل إجرائية ذات صلة بجدول الاجتماعات ومراجعة النقاش ودور المراقبين وعددهم. وعكست المناقشات وجود توجه لدى اثيوبيا لفتح النقاش من جديد حول كافة القضايا. ونتابع معكم أيضا متابعينا الأعزاء من خلال أخبار مصر مباشرة اليوم الخميس 11/6/2020. يناقش عودة الحياة لطبيعتها، مدبولي يجتمع بالحكومة عبر الفيديو. عقد الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء اجتماع الحكومة الأسبوع منذ قليل عبر تقنية الفيديو لمناقشة العديد من القضايا والملفات ذات الأولوية، ولا سيما الإجراءات الاحترازية لتجنب الإصابة بالفيروس المستجد، إلى جانب مناقشة التحرك نحو عودة الحياة لطبيعتها تدريجيا. كما يناقش الاجتماع أوضاع المستشفيات في جميع المحافظات في ظل الأزمة وتغيير المستلزمات الطبية والدوائية لاستقبال المرضى. ويناقش الاجتماع توفير السلع الأساسية للمواطنين بأسعار مناسبة في جنية المحافظات. ويبحث الاجتماع أيضا الموقف التنفيذي للمشروعات الجارية تنفيذها في المحافظات ونسب التنفيذ. ونتابع معكم أيضا متابعينا الأعزاء من خلال أخبار مصر مباشر اليوم الخميس 11/6/2020.
طقس 72 ساعة الأرصاد. ذروة ارتفاع الحرارة يوم الجمعة وتصل 42 درجة بهذه المناطق. أعلنت الهيئة العامة للأرصاد الجوية تفاصيل حالة الطقس خلال الثلاث أيام القادمة، بداية من أمس الأربعاء وحتى الجمعة. وقالت الهيئة أن طقس الأربعاء حار نهارا على القاهرة مائل للبرد ليلا، شديد الحرارة على شمال وجنوب الصعيد، وسجلت درجة الحرارة على القاهرة 36 إلى 21، والوجه البحري 35 إلى 21، والساحل الشمالي 29 إلى 19، وجنوب سيناء 26 إلى 37، وشمال جنوب الصعيد من 38 إلى 41 و26 و29 درجة ليليا. وتمثلت الظواهر الجوية متوقع حدوثها يوم الأربعاء في وجود شبورة في الصباح الباكر على القاهرة والوجه البحري، بينما يكون الجو مشمسا على شمال وجنوب الصعيد، والرياح معتدلة على أغلب المناطق. وبكده متابعينا الأعزاء نكون قدمنا لكم أخبار مصر مباشر اليوم الخميس 11/6/2020. يعني بعد إذن حضراتكم تدعمونا بلايك، تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان توصلوكم الأخبار فور حدوثها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في رعاية الله وأمنه.